عبد الله، استيقظ. حان وقت الذهاب للمدرسة. بسرعة وإلا ستتأخر. ارتدي قميصك الأبيض. لا، ليس القميص الأخضر، القميص الأبيض. الآن ارتدي سروالك البني فاتح اللون. نعم، السروال البني، ليس السروال الأسود. جوارب، اختر أنت. أزرق أو برتقالي؟ البرتقالي اختيار جيد. الآن البس حذاءك. ارتدي سترتك الحمراء. الجو بارد قليلا بالخارج. لا تنسى حقيبتك. أتمنى لك يوما جيدا. أراك لاحقا. مع السلامة.